Hi. يعني كل مرة بقول ما بدي اطلع ورد، معلش احترميهم يا بنت، بس انتو عالم بلا احترام، تجبرونا انه نطلع ونرد ونقلل من احترامكم اكثر ما هو مقلل. فخلينا نبلش نقلل باحترام هذا اختيار الجن الحجي، نشوف شو عم يحكي. قبل كل شيء خلينا نتعرف على الحجي هون. يا تيتا ريتا تيتا تيتا. والله ذكرني بطيور الجنة صراحة. ايه ايه، لا فشر فشر. شو بك عمو؟ ليش هيك انحمقت لما سمعت باسم الشامي؟ شو بك كأنه قلت لك قتيل؟ شو في؟ أنا ما بحبه. ليه؟ ما بكرهه كمان. بس والله أغانيه حلوة. بتهوي. هلا أنت شخص واحد ما رح تفرق الحبيت واللي كرهت، أو عن آخر ما حدا شالك من أرضك، لا رح تزيد ولا رح تنقص، بس إنك عم تقلل من قيمة حالك، هاد بس الشيء الوحيد اللي عم تعمله. ايه؟ ايه كسر الدنيا الشامي اليوم. بلا، لأنه صفيان ناس عقولها صغيرة، ما عاد في. فجأة كل المجرة، كل البلدان العربية صارت عقولها صغيرة، وهو الوحيد اللي عقله كبير. كل المحبين الشامي عقولهم صغيرة، وانت بس عقلك كبير. سبحان الله. يا ليل ويا العين. بلا يا ليل بلا عين يا زلمة، حاجة اللي كانوا عم يغني بالحمام. أحا بدنا نهدي عمو إن شاء الله. شو هالأخلاق هاي؟ بعدين أيمت الواحد بغني بالحمام؟ حرام. أنا عموج ما بعرف حرام الغنى بالحمام، أنت بتغني بالحمام يعني؟ عموج ما فهمت منك؟ اختلف كثير. أنت لما كان صباح فخري يغني، في ناس عمالقة كانوا عم ايه قبل كان في صباح فخري وهلا في الشامي. كل جيل بيطلع معه فنان، هاي بدك تعرفها. والحمد لله انه انت ما طلعت مع ولا جيل، ولا جيل هيك يعني قدرك واحترمك. يلا بتضحكوني عليكم، كمل. يعني شو يا ليل العين؟ شو يا ليل العين اللي بدي؟ هي مفهومة، بس انت بني ادم بلا فهم، ما انك فاهمها. هي مفهومة مفهومة، ما عم يغني صيني، بس انه اذا انت ما بتفهم هاي مشكلتك، المشكلة مش فيه صارت، عرفت؟ في جمهور، انا ما قلت لا. انا اخي انا انت اعترفت بعظمة لسانك في جمهور. طب لو ما محبوب وناجح ليش بده يكون عنده جمهور؟ يلا اعرب ما تحته خط. نعم بقلبك. فنان بلا جمهور ولا شيء. طبعا انا ما بكرهه، بس انا ماني من هواته، ما بحبه انا كمطرب. بس شب مو ناطرك، منك بعمر جدي اكيد ما رح تسمع صبرا ويا ليل ويا العين. هلا هو في مين عم يسمعه بعمرك، بقول لك عالم تفهم، بس انه اكيد ما رح يكون مودك. خليك باليوناني وهاي اللي كنت عم تغني لي اياها بالاول من تبع طيور الجنه، الله يرضى لي عليك. يعني لبس جاكيت ازرق سماوي، قالوا انه والله بيلبس مثل احمد رافع، بس بيعيش. اسمع لك خبرك شغله، لو مانك مهتم بامور الشامي ما كنت عرفت شو لون الجاكيت اللي لبسه. لهالدرجه مهتم فيه وعم تبحبش باخباره ولا تعرف شو لون الجاكيت اللي لبسه؟ يا الله كيف تفضحوا حالكم. حدا لك مطرب بيطلع بيغني ببيجامه الرياضه؟ ما هي بيجامة الرياضة، كل بس بدك تمارس رياضتك المفضلة بدك تلبس بيجامة الرياضة، وهو رياضته المفضلة شو؟ الغنى، فلبسها تيكون مرتاح. مالك انت شو لبس لي؟ يعني انت عم تحكي عن اللبس، ان شاء الله مفكر لبسك احلى. يعني انت اذا بتغير اللون الاحمر والاسود بتصير بقرة حرفيا. مالك مين عم يحكي؟ انت بس شوف لي مين عم يحكي. اختلف الذوق. بيجامة الرياضة. ايه شو هالحكي؟ شو هالحكي يا لطيف؟ الرياضة بكره بدي اغني بالشورت. لك انت ليش؟ انت عندك صوت تغني بالاول لتعرف اذا تغني بالشورت او بدك تغني ببدلة عرس؟ ليش انت عندك صوت تغني فيه بالاول؟ انا مالي على شيء حبيبي. بيوم وليلة ما بيصير يلبس الوان فاقعة، ما بيلبس. لك ما هو اشقر، هو اشقر يا هو اشقر، يعني اذا لبس الوان فاقعة رح تلبق له. انت اللي ما لازم تلبس الوان فاقعة لانك بتبين. ما بدي اتمسخر على خلقة الله. لما شركة لبنانية تبنته بلش يعرف يشتغل، اما اول لا كان دجني دجتك العافية. ما كان. طيب اول شيء الشامي طلع وقال انا ما عندي ادارة اعمال، انا عندي فريق بيساعدني. بما انك عم تبحبش اخبار فبحبش مزبوط لتعرف شو الموضوع. وتاني شيء وصل ادارة اعمال، شركة لحاله وصل. انت كابن بلده لازم تفتخر فيه. ليش هيك مضغوط ومعصب؟ ليش؟ شو القصة؟ شو صاير عليك؟ شو عامل لك؟ لك تعا خبرنا شو القصة، بركي بنلاقي حل، بركي بتصير حدا من الحمادات بتفوت معنا بتنضب بالفريق، بركي بتصير تغني يا ليل يا العين، بتعرف شو هو الطرب. الشركة اللبنانية إلها الفضل انها قدرت تصنع منه. تعمل. ايه، والشامي ما نكر هالفضل، طلع وقال وحط علم لبنان على راسه من فوق بالحفله تبع لبنان اخر حفلة. هو ما نكر هذا الشيء، شايفه مثلك بينكر؟ ما انت نكر ابن بلدك وقاعد عم تحكي عليه. شايف الشامي مثلك لحتى يطلع وينكر الفضل؟ نعم. انا يمكن طولت عليكم بهالفيديو، بس هو كتير بيلعي ولازم نرد صراحة. وتاني شيء، انا ما حكيت يمكن شيء غلط على ما اظن، حكيت لي لازم تستحقوا يا، لانه قبل بمرة طلعت وحكيت انه ما بيستاهل الجائزة. مين انت رح تطلع وتقول اذا بيستاهل الجائزة او ما بيستاهلها؟ بيستاهلها واخدها، بس انت يمكن حكيت هيك لانك مو انت اللي اخذت الجائزة، صار لك مدري قديش بتمثل وما قدرت تاخذ الجائزة. هو كان صار له كم شهر بالفن واخدها، انت هذا اللي زعجك. فروح فكر باخرتك، روح. حب وحنان.